بسم الله الرحمن الرحيم. هنكمل مع بعض الجزء الخاص بالادفانسد بريمافيرا او الاوامر المتقدمه في برنامج البريمافيرا. النهارده ان شاء الله مع الحلقه الرابعه، وهنتكلم النهارده عن اوبشن مهم جدا من الاوبشنات اللي موجوده في البرنامج، وهو الاكتيفيتي ستيبس. خلينا نفهم الاول يعني ايه الاكتيفيتي ستيبس. بنقول يا جماعه لو انا عندي جدول زمني الانشطه فيه كتير جدا، وليكن مثلا انت معاك عماير، مشروع مثلا فيه عماير كتير، فالعماير دي عباره عن مثلا 20 او 30 عماره. فانت هنقول مثلا 30 عمارة دول فيهم العمارة الواحدة فيها وليكن 1000 اكتيفيتي. فانا لو عملت اكتيفيتيز كتير جدا في اعمال خرسانات مثلا وليكن للعمارة دي بالتفصيل، هيبقى الجدول عبارة عن 30,000 اكتيفيتي، فهيبقى الجدول ضخم جدا. التعامل مع الجهاز اللي معاك مثلا مش هيبقى كويس، او ان انا اعمل امبورت واكسبورت هيبقى فيه صعوبة في بعض الحاجات ان انا اطبقها على البرنامج. فانا عايز اقلل عدد الاكتيفيتيز وفي نفس الوقت احافظ على التفاصيل اللي موجودة عندي. ففي الحاله دي انا بستخدم يا جماعه الاكتيفيتي ستيبس. اكتيفيتي ستيبس يعني ببساطه ان انا عندي اكتيفيتي واحد، ببدا اكسر الاكتيفيتي ده لبعض الستيبس او الخطوات اللي موجوده او اللي هيتنفذ بيها الاكتيفيتي. يمكن من اشهر الامثله في الموضوع ده هو صب الخرسانه. لو انا عندي خرسانه مسلحه، فانا الاكتيفيتي اللي عندي اللي انا حاطه في برنامج البريمافيرا هو بورينج ار سي او رينفورس كونكريت سلابس. النشاط ده يعتبر هو الاكتيفيتي. الستبس بقى بتاعته هو ان انا بعمل اول حاجه بعمل فورم وورك، بعد كده بعمل الحديد، شغل الحداده اللي هو الستيل فيكسنج، بعد كده بصب الخرسانه، بعد كده بعمل دي شاترنج او فك الشده اللي موجوده عندي. فدي يعتبر هي الستبس اللي موجوده عندي اللي هيمشي بيها او اللي هيتنفذ بيها الاكتيفيتي. لو جينا بقى نشوف الكلام ده على برنامج البريمافيرا، هنلاقي ان انا عندي في الجزء اللي تحت اللي هو البوتوم انا بظهر على طول الستبس موجوده عندي. هنتعلم ان شاء الله ندخل على برنامج، وممكن كمان ان انا اعمل ويت للستبس اللي موجوده، وكمان من خلال الستبس دي بتسمى على طول في الابديت اللي موجود عندي او الابديت اللي انا هعمله بعد كده في نسبة انجاز الاكتيفيتي. يعني هو نسبة انجاز الاكتيفيتي بتقرا من نسبة انجاز الستبس او نسب انجاز الستبس بتاعت الاكتيفيتي. طبعا لو انا عشان في حاجه لازم افعلها ان انا ادخل على البروجكت وادخل على طول هنا ان الاكتيفيتي بيرسنت كومبليت بيزد اون اكتيفيتي ستيبس. يعني انا لما اعمل ابديت للستبس اللي موجوده عندي تلقائيا على طول يتعمل ابديت للاكتيفيتي بيرسنتج كومبليت. بعد كده طبعا في برضو من الاوبشنات ان انا بدل ما اعمل لكل اكتيفيتي كل مره في المشروع اعمل ستيبس جديده، فانا ممكن اعمل تمبلتس الستيبس اللي عندي من انتربرايز، وده برضو هندخل على البرنامج عشان نشوفه. ندخل بقى دلوقتي يلا على البرنامج عشان نشوف بالمثال العملي يعني ايه اكتيفيتي ستيبس وازاي ان انا اطبقها في البرنامج. هنفترض يا جماعه ان ده البرنامج بتاعنا. انا عندي نشاط اسمه بورينج رينفورسنج كونكريت وبورينج ار سي سلاب. يعني انا اول حاجه اللي هو بصب الخرسانه القواعد، وبعد كده في البورينج ار سي سلاب. طبعا مش فارق معانا اي حاجه غير اللي احنا هنتكلم فيه عن الستبس دلوقتي. خلينا بقى يا جماعه اول حاجه ازاي بظهر الستبس. اللي انا بدخل على الجزء اللي تحته اللي هو البوتوم هنا، بتك كليك يمين، بدخل على كاستمايز، وببدا اشوف الستبس فين. الستبس موجوده اهيت، فببدا ان انا اوديها الناحيه التانيه عشان تظهر معايا. اعمل لها ابلاي، اوكي، اخش على الستبس. طبعا دي ستيبس يا جماعه معموله اهوت، انا كنت عاملها قبل كده. ان انا مثلا نشاط زي ده اللي هو البورينج ار سي اللي هو صب الخرسانه المسلحه لاعمال القواعد، في فورم وورك اول حاجه اللي هو طبعا الشده، وبعد كده النجاره، ودي الحداده والصب، وبعد كده فك الشده اللي موجود. طبعا لو عايز اعمل ادنج مثلا لاي حاجه، وليكن مثلا دي بورينج سلاب، ممكن اخد مثلا دي كوبي، وليكن طبعا دي فاونديشن فخليها مثلا بورينج ايزوليتد مثلا، لو هو مثلا مقسمه لايزوليتد فوتنج، واللي بعد كده مثلا كومبايند فوتنج لو انا عايز يعني افصلها اكتر كومبايند. وكده يا جماعه انا فصلت الموضوع، ودي اول خطوه بالنسبه لي ان انا احدد الستبس اللي موجوده عندي في الاكتيفيتي او الاكتيفيتي اللي موجود ده. طبعا بقى يا جماعه خلينا نشوف ايه هي المحتويات او الاعمده اللي موجوده عندي في الستبس. ان انا هقف هنا، اتك كليك يمين، كاستمايز ستيب كولمز، هيجي لي كده، اتك على جنرال. في بقى هنا يا جماعه في كذا اوبشن من الاوبشنات اللي احنا حابين نتكلم عليها، وهي مثلا ستيب ويت وليكن ستيب كومبليت. اعمل ابلاي،
اوكي. هنا بقى يا جماعه هتلاقي هنا الويت بتاع كل اكتيفيتي. خلينا برضو نظهر حاجه كده اللي هو ستيب ويت برسنتج عشان برضو تبقى النسبه واقفه او ظاهره قدامي. طيب انا دلوقتي يا جماعه خلاص الفورم ورك هو 3 4 1 1 1. الويت بقى يا جماعه انا اللي بحدده، ممكن احدده على حسب الكوست، على حسب الديوريشن، على حسب الكوانتيتي، على حسب اي حاجه. فانا هحدده مثلا على حسب الكوست، ان هو كل الكلام ده ان هو نشاط مثلا خرسانه مسلحه للقواعد. فانا دلوقتي هقول مثلا اعمال النجاره والله هتاخد مني مثلا 5 ايام، اعمال الحداده هي بتاخد يومين، الايزوليتد بياخد مثلا نص يوم، الدي شاترنج هياخد يوم، البورينج كومبايند هتاخد برضو ايه نص يوم، اللي انا نص يوم لصبة القواعد المنفصلة ونص يوم لصب القواعد المشتركة. فدلوقتي خلاص بقى عندي الويت بتاع كل ستيبس من الستيبس اللي موجودة دي. لو انا طبعا بقى يا جماعة عملت هنا مثلا وليكن الستيب دي الكومبليت بتاعها او ان النسبه بتاعتها وليكن 100%، يبقى انا دلوقتي خلاص انا بقول ان النشاط ده 100%، فال100% هتضرب في 55، فتلقائيا النشاط ده المفروض تبقى نسبته 55.6. خلينا نروح كده للجزء بتاع الستيتس عشان نتاكد. هنلاقي بالفعل يا جماعه نسبه الانجاز بقت 55.56. اوبشن بقى مهم يا جماعه عشان ممكن ما تتعملش ابديت على طول كده، ان انا لازم ادخل على بروجكت، احدد البروجكت بتاعي اللي هو اسمه اكتيفيتي ستيبس، اطلع كده وادخل على كالكوليشن. لازم تكون دي متفعله بالنسبه لي اللي هي الاكتيفيتي بيرسنت كومبليت بيزد اون اكتيفيتي ستيبس. طبعا انا لو شلت دي ودخلت تاني على الاكتيفيتيز وعملت بقى ريفريش، يعني لو انا عملت طبعا يا جماعه هلاقي يا جماعه الستيتس هنا خلاص انا عدلت دي مثلا خليتها 0 خلاص. فلما ايا كان بقى اللي انا هعدله هنا في الاكتيفيتي ستيبس اخلي دي مثلا 100، اخلي دي 100 كمان، مش هتسمع عندي في الجزء بتاع الستاتس. فلازم ارجع تاني طبعا وافعل الاوبشن ده عشان يبقى عندي اللي هو الاكتيفيتي بيرسنت كومبليت بيزد اون اكتيفيتي ستيبس. اقول له يس خلاص يا باشا اشتغل عليها. فندخل على النسبه بتاعتي، هلاقي النسبه بتاعتي على طول يا جماعه اتغيرت بقت 77.78. فده يا جماعه طبعا لو انا عايز اشتغل بالاكتيفيتي ستيبس اللي عندي. طبعا يا جماعه دي اول حاجه من الحاجات اللي احنا عايزين نعرفها. تاني حاجه بقى ان انا ممكن طبعا مش كل نشاط او مش كل اكتيفيتي هبداه من اول وجديد هبدا احط فيه النسب على طول، او هبدا ان انا اكريته من اول وجديد. لا، انا ممكن ادخل من انتربرايز، هلاقي هنا اكتيفيتي ستيبس اهوت، اكتيفيتي ستيب تمبلتس. هلاقي مثلا هنا ان انا ممكن اضيف اعمل اد كده لاي ستيب جديده او لاي حاجه جديده انا عايز اضيفها مثلا في المشروع عندي، وابدا ان انا وليكن مثلا ده بورينج زي ما احنا عارفين، الصب مثلا اعمل بقى اد لكل الاكتيفيتيز اللي مرتبطه بيه، وفي نفس الوقت ممكن اعمل لها ويت نفس الطريقه اللي انا بعمل ويت للاكتيفيتيز اللي عندي. فده يا جماعه هو ببساطه ازاي اعمل تمبلت للاكتيفيتي ستيبس. فكره مهمه يا جماعه فكره الاكتيفيتي ستيبس، ساعات بنضطر ان احنا نشتغلها في البرنامج زي ما بنقول عشان ما يبقاش الاكتيفيتيز عددها كتير، فبشتغلها بطريقه الاكتيفيتي ستيبس، وده اوبشن مهم جدا بيقدمه البرنامج. بكده يا جماعه نكون خلصنا الحلقه الرابعه بتاعتنا بتاعت الاكتيفيتي ستيبس. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.